السلام عليكم اخوان. اليوم ان شاء الله غنوريكم واحد لوجيسيال غنقدم فيه اول درس اللي هو ماستر كام. كنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم، والاهم من هذا الشيء كامل انكم تستافدوا معه. ونبداو نحلو لوجيسيال. كيطلع لينا على هذا الشكل. اول حاجه ناخذ لوريجين ديالنا. باش ناخذ لوريجين غنوريكم انا واحد لاتوش اللي حدا كونترول اللي فيها اف ان، نكليكيو عليها ونكليكيو على اف 9. كيطلع لينا لاكس. نقدروا نزيدوا واحد لاكس اخر اللي نوركو على الت و اف 9 كيطلع. المهم نبداو دابا نديسينيو وناخذ واحد بياسه سامبل، ماشي شي بياسه اللي معقده. ناخذ كاري من هنا كما كتشوفوا معايا. الا جيت هنايا غادي نبغي مثلا ناخذ لاكس سونطري، يعني كاري يكون في السونتر ما غيتخادش ليا من هنا. علاش نورمالمون ما كليكيتش على هذه، غنكليكي عليها غياخذ ليا في السونتر. لي كود ديالهم كيفاش كيتخادو هنا كيطلب منك الطول. مثلا انا غنعطيه 40 على 100. اوكي، نبعدو شويه كيبان لينا هذا هو الشكل. نجي هنا ناخذ واحد لي رايون مثلا ديال 5، غير كتكون مكتوبه هنا 5. تقدر تموديفي فيها تما. هاد اللاكس مع هاد اللاكس كيعطينا هاد لي رايون. كنديرو فاليدي. اوكي، نجي ناخذ واحد لي سيركل هنا في السونتر ديال هذا، غنعطيه واحد الديامتر. هذا هنا كما كتشوفوا هنا الديامتر هذا الرايون، نعطيوه واحد الديامتر ديال 5. هنا شنو الديامتر ديال 5؟ هذا هو الشكل. وديما ملي نكونوا كنخدموا في ماستر كام ضروري لا بيس، يعني الا درتي لها اكستروزيون تكون لتحت، ما تكونش فوق من هاد لي زاكس هذا، حيت هو ماستر كام كيقرا لك كيما كتحط البياسه في لا ماشين. المهم غنفاليديو. غنجيو هنا بغينا نعطيوها مثلا السوليد ديالها، نديرو لها اكستروزيون. كنوركو على هاد لابار هنا سوليد، كنديرو اكستروزيون. هنا كيطلعوا لك هاد الطابلو كيقول لك سيليكسيوني لنا لاشين ديالك اللي غدير لها ليكستريزيون. تو سامبلومون كنوركو على واحد اللين من هنايا كياخذ لينا هاد الديريكسيون هادي. كنديرو اوكي. هنا كيقول لك هاد الفلاش، يعني كيقول لك فين غادا تكون ليكستريزيون ديالك، واش من التحت ولا من الفوق. بغيتيها من التحت كتخلع بحال هكا، بغيتيها من الفوق تعاود تورك على اللين كيطلع السهم من الفوق. حنا بغيناها لتحت. هنا كيطلب منك شحال بغيتي، غنديرو ليه مثلا واحد 20. اوكي، ليكستروزيون كيطلع كما كتشوفوا. هاد لي سيركل هادو ما خداهمش. غنجيو هنا غنديرو اومبراج، كيبان لك الديسان بحال هكذا طوالتي. نرجعوه كما كانت في ديال. غنجيو عاوتاني هنا سوليد، غنديرو اكستروزيون عاوتاني. هنا كيقول لك سيليكسيوني البروفيل اللي باغي تخدم. غنسيليكسيونيو هاد لي سيركل، سيليكسيون واحد لي سيركل، غنديرو فاليد. كما كتشوفوا معايا عاوتاني هنا هذا السهم ديالو نازل، يعني كيقول لك راه هذيك العمليه اللي باغي دير غتكون نازله لتحت، هنا طالعه الفوق. تو سامبلومون غنعاود نوريك على السيركل غينزل لتحت. هذا كذلك ميشيل غنسيليكسيونيه غتنزل لتحت. هنا كيقول لك كري سوليد، يعني الا درتها غيدير ليا سوليد وسط سوليد. انا بغيت ندير لها بوش، يعني اش غندير هاد سوستخار سوليد. سيليكسيونيها ندير مثلا نخليها حتى بالفان، بغيتها حتى لتحت. اوكي، كيعطينا الشكل. غنديرو اونبراج نشوفو واش هو هداك. يعني دابا هذا هو الشكل ديالو. ندوزو دابا الا بغينا نديرو البروغرام ديال هاد البياسه هادي.
الا بغينا نديرو بروغرام اول حاجه غادي ندير كري سيليكسيونار كيطلع على الطابلو كنجيو الكورب ملي كنجيو كورب كنجيو كورب سور كورب سور ان اريت اوكي كننزلو لهنا هاد البلاصه سميتو كوش كنسيليكسيونيوها كيطلع لنا هاد الطابلو هاد الطابلو هذا كيطلع لنا فيه الخدمه اللي درنا كامل غنجي هنا النيميرو يعني بحال هنا ملي كنسيليكسيوني هاد الفليش هادي هنا كيطلع على الطابلو كيطلب منك الخدمه اللي باغي دير يعني هنا بحال كتنقي الخدمه ديالك يعني مثلا بغيتي دير سيرفاس بغيتي دير بوش بغيتي دير كونتورناج يعني اي حاجه بغيتي ديرها كديرها هنايا مثلا غندير لي انا جوج كنسمي العمليه اللي بغيت ندير سمي اللي بغيتي المهم انا بغيت ندير مثلا كونتورناج ندير كونتور ونجي لابيس ديالي ونسيليكسيوني هذاك الشيء اللي غندير ليه كونتور يعني انا بغيت هذا هاد اللين هاد الرايون مع هاد اللين ونسيليكسيوني لاشين ديالي كامل باش نتاكد باللي راني خديت كونتور ديالي كامل يكون فيرمي كنجي كنوريك على هاد الاكس دابا هذا هو الشكل الاول يعني هذا هي البياسه كامله انا جيت خديت منها هاد 8 ديال لي توش لي سيليكسيونيت هنايا غنوريك على هاد الاكس اللي كاين هنا كيمشي كلشي كيبقى لي داكشي اللي اختاريت هنايا يعني ما كاينش شي لين زايد ولا شي حاجه كندير اوكي بغيت نخليها هكا نخليها بغيت نرجع السوليد ديالي كامل نرجع المهم ندير اوكي غنجي غندير نبدا الخدمه دابا نبداو كيفاش غنخدمو تيب ماشين اول حاجه كتختار التيب ديال الماشين غنخدمو مثلا فريزاج اول حاجه الا كنتي اول مره غتخدم ماستر كام كيطلع لك اما بار ديفو ولا هاد جيستيون دو لا ليست ملي كيطلع لك مثلا انت اول مره خدمتي ما كطلعش لك هادي غتجي هنا جيستيون لا ليست كيطلع لك الطابلو تو سامبلومون كتختار غير الماشين اللي غتخدم فيها مثلا انا خدام في هادي 3 زاكس غتختارها صافي وتفاليدي غيطلع لك مهم غنختارو ماشين فريزاج كنسيليكسيوني هادي كيطلع لنا هاد الشكل هنا غنجيو للاوزيناج حنا غنبداو الخدمه مثلا قلنا حنا بغينا نديرو كونتور كنسيليكسيونيو كونتور كيقول لك سميه كنسميو اي حاجه مثلا نديرو اوكي هنا كيطلب منك تراجيكتوار اللي غدور عليه البياسه غندير هاد اللين يعني باش يمشي ليا بحال هكا لوتي ملي يبدا خدام يمشي على هاد الاتجاه كندير اوكي كيطلعوا لينا واحد الطابلو هنا كيقول لك تيب ديال الباركور دوتي يعني اش بغيتي لوجي يخدم لك كونتور بوش سيرفاس رينيراج اللي بغيتي حنا بغينا نديرو كونتور هاهي مسيليكسيوني اوشي يعني الوشي اللي غتخدم به ما كيطلع لك والو هنا كتورك على الدروات كيطلع لك هاد الطابلو كنديرو كرياسيون دو نوفو اوتي كيطلعوا لك كاع دوك لي زوتي اللي غتخدم بهم حنا بغينا فريز دوطال اللي غنديرو بها كونتور نوريكو عليها جوج مرات كيطلع لينا هاد الشكل كيقول لك اختار الديامتر ديال الفريزه اللي بغيت تخدم بها مثلا حنا نخدمو ب8 هنا طول غنديرو مثلا 20 كنمشي معايا هنا الطول هاد الطول قصر من هاد الطول يعني هنا لا عطيتي 20 هنا تعطيها 25 وشي حاجه مهم شي عدد يكون كبر من العدد اللي قبل هنا كنديرو مثلا نعطيوها مثلا 30 هنايا نعطيوها 8 هذا الديامتر ديال هادي هنا النيميرو دوتي خليوه واحد وهنا كاينه ايبوش فينيسيون ولا لي دو يعني الوش اش بغيتي يدير لك ايبوش ولا فينيسيون ولا لي دو انا بغيتهم يدير لي بوشي لي بوش وفينيسيون غندير فاليدي هنا كيقول لك فاليدي عاوتاني هنا لافونس طرافاي هنا لافونس دو طرافاي هاد البلاصه هادي لافونس طرافاي ديال الاكس والايغريك نعطيو مثلا 450 هادي افونس لونجي يعني ديال الزيت نعطيوها مثلا 500 هنا فيتيس دو بوش نعطيوها مثلا
3600. هنا كيقول لك السونس واش بغا يشاهد اوريير ولا تريغو اوريير. نجيو هنا كيطلبوا منك تيب دو كوريكسيون، توجور كنديرو ارموار. هنا راه ديريكسيون ديال كوريكسيون غوش. هنا كيطلب منك شحال بغيتي تخلي. مثلا في هذه الا جيت هنا غندير مثلا واحد، نطلع الاخرى كيقول لك هاد الواحد هذه هي اللي غيخلي لك في الفينيسيون. انا بغيت نخليها زيرو، مبغيتش ندير فينيسيون لا في هذه لا في هذه يعني من هنا لهنا شحال غيخلي لك في الفينيسيون. المهم غنخليوه حنا زيرو. باس دو بروفوندور، باس يعني بشحال غادي ينزل ليا في لي بوش. هادي الباس دي بوش انا بغيتو ينزل ليا ب1 ملي، في كل باس ينزل ب1 ملي. فينيسيون انا مبغيش ندير فينيسيون، اذا غنخليها زيرو. لونطري و السورتي، هاد لونطري و السورتي كيعطيوها ديما هادي 60% 60% ديستونس و لارك يعني الرايون. يعني مثلا ملي كيكون خدام لنا في الكاري بحال هكا، لوتي ملي كيجيب الدوره كامله كيخرج بواحد لارك اللي هي 60%، و الديستونس هي 60. كنترونسفيريو هادشي كامل بهاد لاطوش هادي، كنترونسفيريو لهنايا. يعني هادي ديال لونطري و السورتي كنترونسفيريو لها كلشي. عندنا ريكوفرمون كنعطيو مثلا جوج. كنجيو هنا الباس ملتيبلي كنأكتيفيوها. هنا كما كتشوفوا بشحال غادي يدخل. نعطيه انا بغيتو يدخل ليا غير 0.5، نعطيه 0.5. وهنا في فينيسيون خليها زيرو كما قلنا، حنا مبغيناش نخدمو فينيسيون. كنجيو لهادي بارامتر دو ترانسيسيون، ناكتيفي هادي نخليها 50. يعني لوتي اول حاجه غيبدا من 50، الديبار ديالو بلون سيكوريتي. ندير ليه هنا نخليها 25، نعطيه اون ابسولي اون ابسولي اون ابسولي. هادي ديال الكارد يعني السيكوريتي ينزل ليا، نعطيه حتى ل5. يعني غينزل غابيد من هنا حتى لهنا، تتبقى بينو وبين البياسه 5. عاد غادي يمشي ليا بديك الفيتاس اللي غادي نخدم فيها انا في البياسه كامله. هادي كنخليوها ديما زيرو، يعني هي ديال البياسه السيرفاس البون ديال البياسه. وهنا البروفوندور انا عاطيه في البياسه 20. غندير ليه ناقص، يعني مثلا انا 22 باش ما يبقاوش ليا واحد اللعيبات كيجرحوا. كنعطي 22، ندير اوكي، كيعطينا التراجيكتوار. هادو كما قلت لكم لونطري و السورتي هما هادو لونطري و السورتي. غادي ندير ليه فيريفي لي زوبيراسيون سيليكسيون، كيطلع لينا البروت. كندير ليه هنا غنقص ليه الفيتاس باش تشوفوا معايا. الفيتاس ديالو كيمشي بحال هكا، يعني كيوريك الخدمه ديالو. انا غنقص ليه الفيتاس باش تشوفوا كيفاش كيخدم. هادوك لي رايون الخدمه هي هادي لونطري. هانتوما كيما غتشوفوا معايا كيدير لونطري و السورتي. هذا هنا السورتي وهنا لونطري. وهنا دابا خدمنا الفاصل الاولى. نكاشي هذا، نجي هنا نرجع البياسه ديالي كامله، ونرجع هنا الاوزيناج. اشنو باغي نخدم دابا؟ غنخدم هاد لي ترو باش بيرساج. نديرو بيرساج. هنا كيطلب منك كيقولك سيليكسيوني ليا لي زوبيراسيون اللي بغيت نخدم. غنخدم هادي وهادي، غنخدم هادي.
كندير اوكي. اش يعني كيطلعوا ليا طابلو فيه نفس لي ديمونسيون ديال بحال الاخر. تيب بغينا بيرساج اوتي كيطلبوا منك الوتي اللي غنخدم به، كما قلنا دروات كنديرو كري دو نوفو اوتي كيطلعوا لك الوتي اللي بغيتي تخدم به. نورمالمون هما كنسيليكسيوني لك واحد، حنا راه مسيليكسيونين دوطاي، غنجيو غنديرو فوري. الا كنتي خدام في شركه كدير بعدا فوري اسونطري كتسونطري بها على لا بيس، ومن بعد كدير فوري. حنا بلا ما نطولو نديرو نيشان فوري، كيطلبوا لك لي ديمونسيون ديالو. فوري عاد انا ديال 10 وحنا الديامتر دايرينو ديال 5، اذا غنديرو 5. هنا نعطيو 20 25 30 5. نيميرو 2 كنديرو فاليدي اوكي. هنا كيعطيك افونس دو طرافاي، يعني باش غيخدم كما شفنا في اللي قبل منها كانوا عطينا افونس دو طرافاي هي الاكس والايكغيك، وهنا الزد. ملي كتكون داير مثلا بيرساج كيعطيوك هاد افونس ديال طرافاي هي الزد، نعطيوها نزل لينا ب 450. فيتيس دوبوج كل ما كان عندنا الديامتر صغير اولا الفوري كيكون الديامتر ديالو صغير كنزيدو في الفيتيس، نعطيوها 3000. هنا كنجيو السيكل، كيقولك شنو سيكل بغيتي. حنا بغينا نديرو سيكل ديال الديبوراج. هاد الديبوراج شنو كدير لنا؟ الديبوراج كما كتشوفوا واضحه في الصوره، يعني لوتي كينزل بواحد ديستونس وكيعاود يطلع، كينزل لنا مثلا حتى لهنا، غينزل حتى لتحت وغادي يطلع بواحد المسافه. هاد المسافه هادي هي اللي غنعطيو هنا، غنعطيو حنا يرجع لينا مثلا 0.5. كنجيو البارامتر دو ترانسيسيون كنكاشيو هادي اولا نافيشيوها هنا اون ابسولي ديستونس هنا نعطيوها 10. هنا البروفوندور غنعطيوه ناقص، كاين عندنا طول ديال البياس يعني لي بيسور ديالها 20، نعطيوه واحد 22 باش يخرج لينا يبقاش لينا هاد لونغل هادي اللي كاينه متبقاش لينا في البياسه. نعطيوه 22 ولا 23. المهم راه مكاينش شي حاجه اللي غادي تعنكش ليا البياسه تخسرها، نعطيوه 23 كاع. كنديرو اوكي. كما كتشوفوا هذا هو التراجيكتوار ديال لا بياس. غنجي غنسيليكسيوني هنا هاد الفيد وندير هادي ونعطيها الخدمه ونشوف واش الخدمه ديالي نقيه ولا لا. نشوفوا داك البيرساجات هما لي بيرساج دارو باش بفوري. كيما كتشوفوا هو فوري. المهم هنا لابياس ديالنا ساليناها. اش غنديرو؟ كما كتعرفوا ماستر كام كيعطينا البروغرام ديال لابياس. انا مثلا بغيت نجبد البروغرام نشوف البروغرام ديال هاد لابياس كيدير. تو سامبلومون كنجي كنوريك على هادي جي 1 كنوريك عليها، كنجي هنا كندير اوكي. كيطلب منك فين بغيتي تحط مثلا الدوسي ديالك. نحطو انا مثلا في البيرو، السميه نخليه مثلا يو تي، ندير اوكي. هو قبل كنتسناو واحد شويه كيطلع لنا البروغرام هنا. هذا هو البروغرام ديالنا. هاد ان 100 ان جوج ان 4 كنجيو هنا اللي بغينا نريغلوها، كنجيو انسيغي بلوك نيميرو. هنا كيطلب منك كيقول لك هاد الان شحال بغيتي ديرها. مثلا انا بغيتها تكون غادا بالعشرة، يعني من كيما كتشوفوا معايا هنايا كاينه 100 102، يعني الا بغيتها تسطر لي هاد 100 102 غتكون هنا 100 وهنا غتكون جوج، يعني البدايه ديالو كيبدا ب 100 وكيبقى يديبلاصا بجوج. هانتوما غتشوفوا معايا مثلا هنا غندير ليه مثلا 105 وهنا
كيبقى يمشي ليا بخمسة، غتولي ليا هادي 105 هنا 110 هنا 115 110 115 120 وهذا بحال هكا. الا بغيت انا نكاشيهم ما يبقاوش يطلعوا ليا كندير remove block نو، نحيدو هادشي هذا ديسيد ما عندنا ما نديرو به حتى النمره حتى النيميرو ديال البروغرام كنديرو سيبريمي كتحيد. حيدو هادشي 21 حتى هي. هذا هو البروغرام ديالنا. شنو كيكون ناقص فيه؟ كيكون ناقص فيه غير لاروزاج، يعني الام 8 والام 9. وهنا كتشوف يعني لي زوتي اللي خدمتي بهم. يعني نيكست تول يعني يعني الفوري الثاني او لوتي الثاني اللي غتخدم به من ورا لوتي الاول. مثلا هذا تي 1 هو لوتي الاول ديالي. نشوفوا لوتي الثاني شنو هو تي 2 ام 6 هو هذا. الا بغينا نشوفوا السيميلاسيون ديال هاد لا بيس هادي كاين نديرو بعدا اونجستري. بغينا نشوفوا السيميلاسيون ديال هاد لا بيس كاين واحد لابليكاسيون سميتو سيمكو هو هذا. الا بغينا نشوفوا كيفاش غتخدم لينا لا بيس غنجيب هذا كما قلنا هذا هو البروغرام اللي درنا سميناه يو تي، غنهزو غنحطو في السيمكو كيتحل لينا السيمكو مع البروغرام. هو كما كتشوفوا كيعطيك هو السميات ديال كل جي. جي مثلا جي 0 جي 00 كيقولك ديبلاسمون رابيد، جي 01 ديبلاسمون لينيير، جي 02 ديبلاسمون دارك اون سونسوريير اكسيتيرا. هذا هو البروغرام اللي خدينا. وهذا البروغرام الا بغينا نشوفو كما قلنا السيمولاسيون ديالو كنجيو هنا سيميلاسيون كنوركو عليها كنديرو فونيتر دو سيميلاسيون كيطلع لينا من هنا. غنجيو هنا هادي هي الفيتيس كنديرو لها بحال هاك ونسيليكسيوني كما كتشوفوا زد 5 كيوصل زد 5. ها هو بدا لي جي ضربه جي 0 جي 1 اكس ناقص 45 يعني غيمشي ديبلاسمون لينيير غيوصل هنا جي 02 يعني غيدير لي واحد الرايون ديال 5 في الاكس 50 والاكغيك 15 ناقص 15 كيبقى غادي بحال هكا. نزيدو في بيتيس غيبان لكم داكشي غادي يعني وكيدير لونطري والسورتي ديالو. ها هو هذه السيميلاسيون ديالو. هنا هو كما كتشوفوا معايا باش نقصوا الفيتيس الديبوراج. هذا هو الديبوراج كينزل وكيديبلاصا كينزل عاوتاني ويديبلاصا يعني كينزل ليا كل نزله كينزل بان ميلي كيطلع وينزل يضرب ليا واحد الان ميليم ويطلع يلوح ليا داك الكوبو اللي كاين. هذا هو الغرض من الديبوراج. الغرض من الديبوراج شنو هو الوتي كيلوح لينا في كل سورتي كيلوح لينا داك الكوبو اللي كيكون لاصق ليه في داك لي ليس ديالو. جي 80 ام 5 ام 5 كتحبس لينا لابروش ام 30 بروغرام ساهله ومعاه كيسهل لنا الفيديو. كنتمنى ان الفيديو كان نال الاعجاب ديالكم تكونوا استفدتوا معاه. ولا كنتي اول مره كتشوف معايا الفيديو كنتمنى انك دير ابوني باش يوصلك الجديد.